Bonjour à tous et j'espère que tous et toutes vous allez bien. Alors اليوم اعزائي التلاميذ جيتكم بفيديو جديد. هاد المره مختلف تماما على الفيديوهات اللي مداني نقدمها لكم. هاد المره رايحين نديرو على الفروض. اذا اول فرض راح نبدا به في هذا الفصل هو فرض اللي بروميير اني موين، يعني سنه اولى متوسط. اذا بما انه راكم في سنه اولى متوسط اعزائي التلاميذ، على بالكم باللي نوعيه الاسئله راح تكون او نوعيه النصوص راح تكون من نوع تاع، يعني راح تقراو كلشي على النظافه، لو لافاج دي مان دي دون دي بيي هيجين دو كور اكسيتيرا. دونك انا اخترت لكم النص المعتاد واللي هو لو لافاج دي مان، اللي هو غسل اليدين. قبل البدء في الفيديو اعزائي التلاميذ ما تنساوش اذا راكم جدد في القناه ما تنساوش تابوني تاكتيفي لا كلوش بور ريسيفوار توت مي فيديو. ما تنساوش كذلك تبارطاجيو مع زملائكم حتى الفائده تاعهم على الجميع. راح نبداو. لو لافاج دي مان يعني غسل اليدين. لو لافاج دي مان est un geste essentiel، هو تصرف طبيعي ومهم dans la vie في الحياة de tous les jours في كل الأيام، qui permet de réduire الذي يمكننا من الابتعاد عن خطر le risque، يعني خطر de maladie الأمراض، أو d'éviter la transmission des microbes، أو الابتعاد على تنقل أو انتقال أقول الميكروبات الميكروب à d'autres personnes إلى أشخاص آخرين، يعني باش ما نقولوش يعني الميكروبات إلى أشخاص آخرين. ne pas oublier يعني ما لازمناش ننساو de se laver les mains باش نغسلوا يدينا tous les jours يعني كل يوم avant et après chaque repas قبل وبعد كل وجبة. pour se laver les mains يعني من أجل غسل اليدين il faut évidemment يجب علينا بالطبع se servir du savon سوا ليكيد سوا سوليد، يعني لازم لنا نستخدموا الصابون السائل او الصابون اللي نستخدموه عادي، يعني الصابون يعني ذو شكل عادي. كذلك لازمناش نستخدموا قال لك لو سيل نو لاف با، يعني الماء وحده لا يفي بالغرض. دونك هنا واش نفهموا من هذا النص؟ لازم نغسلوا يدينا شاك جور كل يوم افون اي ابري شاك روبا، لانه هو ستان جاست تصرف مهم في حياتنا اليوميه، هذا للابتعاد عن خطر الامراض وكذلك خطر من انتقال الميكروبات من اشخاص الى اشخاص اخرين. دونك هذا فيما يخص النص. نذهب مباشره الى alors compréhension de l'écrite. راح نبداو بالسؤال رقم 1. dans le texte on parle de، يعني في النص واش على واش رانا نتحدثوا؟ هل lavage des dents، lavage des mains، lavage du visage. alors lavage des dents بمعنى غسل الاسنان، les dents هما الاسنان. lavage des mains غسل اليدين. lavage du visage بمعنى غسل الوجه. اذا اكيد هو رانا نتحدثوا على lavage des mains. لافاج ديما اللي هو غسل اليدين. اكيد اعزائي التلاميذ راح نخلي لكم الاجابات مكتوبه في الاخير. دو كيسيون دو لو تيب دو تكست اي، هل هو اكسبليكاتيف ولا ناراتيف؟ نوع النص او طبيعه النص، هل هو اكسبليكاتيف بمعنى شرحي او ناراتيف؟ واش معناتها كلمه ناراتيف؟ معناتها راه يحكي لنا، يحكي في قصه معينه. اذا اكيد النص تاعنا ما راهوش يحكي لنا في قصه، اذا راه يشرح لنا على خطوات غسل اليدين او اهميه غسل اليدين في حياتنا اليوميه. دونك لو تيب دو تكست اي اكسبليكاتيف. Numéro 3 relève la définition de lavage des mains. إذا نرجعوا للنص نتاعنا كيفاش راح نخرج لا ديفينيسيون دو لافاج دي مان. دائما أعزائي التلاميذ باش نخرجوا تعريف لشيء ما أو كلمة معينة لازم نبحث على كلمة أي. إذا تلاحظوا معايا في أول سطر أنا كاتبين لو لافاج دي مان إي، ألوغ هذه إي سي لوسيليغ إتر هي دائما اللي نجدها في تعريف لكتابة ما أو شيء ما. إذا هذه هي اللي تلقوها دائما إي أو سي، يعني تلقاو قبلها سي أبوستروف وال اي لوكسيليير اتر. اذا لا ديفينيسيون تاع او تعريف تاع غسل اليدين راه في اول سطر راح نبداو به. لو لافاج دي مان est un geste essentiel de dans la vie dans tous les jours qui permet de réduire le risque de maladie ou d'éviter la transmission des microbes à d'autres personnes. d'accord. اذا هذا فيما يخص تعريف. هذا فيما يخص السؤال رقم 3. نمروا للسؤال رقم 4. كيستيون نيميرو 4 واش قالوا لنا ريبون با فري او فو. اذا واش معناتها كلمه ريبون با فري او فو؟ معناتها راح نجاوب بصح او خطا. دونك لو لافاج دي مان اي ان جيست سكوندير. هل قال لك غسل اليدين اي ان جيست هو تصرف ثانوي، يعني ما لازمناش نديروه، ماهوش اساسي باش لازمنا نديروه. اذا اكيد سي فو، اذا خطا. il ne faut pas laver les mains avant et après chaque repas. حذاري هنا كي تلقاو جمله فيها نو والبا
عرفوا بلي هاد الجمله يعني النفي. وكذلك كي تلقاو فيها جمله النفي اذا سي فو. il ne faut pas يعني ما قالك ما يلزمناش نغسلوا يدينا قبل وبعد كل وجبه، دونك سي فو. يلازم علينا نغسلوا يدينا après et avant chaque repas. C'est pour se laver les mains باش نغسلوا يدينا il faut se servir de l'eau seulement. يعني باش نغسلوا يدينا لازم علينا نستعملوا الماء فقط، وهذا سي فو. قلنا toujours nous on utilise l'eau et du savon soit liquide soit solide. هذا فيما يخص السؤال رقم 4. نمر مباشرة إلى كيستيون نيميرو 5. واش قالوا لنا؟ لو لافاج دي مان يعني غسل اليدين بيرمي دو ريدوير لو ريسك دو مالادي، يعني ممكن أنه ينقص لنا الأمراض. إذا قال لك هذه الجملة شو لو تيب تاعها، يعني النوع تاع هذه الجملة، هل هي انتيروغاتيف أو ديكلاراتيف؟ إذا من بين الدروس اللي درتوها أعزائي التلاميذ في الآونة الأخيرة هي طبيعة الجملة. قريناكم لا فراز ديكلاراتيف ولا فورم تاعها. إذا قلنا توجور لا فورم أو بيان لا فراز déclarative هي la phrase qui commence par un majuscule et se termine par un point. هي الجملة التي تنتهي أو تبدأ بماجسكول يعني حرف كبير وتنتهي بنقطة. دونك هذه فيما يخص الجملة العادية أو التعريفية لا ديكلاراتيف. دونك أما الشكل تاعها فقلنا كاين شكلين، عندها لا نيجاتيف ولا افيرماتيف. قلنا النيجاتيف كي نلقاو فيها نو والبا، أما الافيرماتيف يعني تكون عادية. في هذه الحالة الجمله تاعنا راهي فيما يخص لو تيب تاعها راهي ديكلاراتيف، يعني سو كومونس باغ ان ماجسكول و سي تيرمين باغ ان بوين. اما فيما يخص لا فورم تاعها فاكيد راهي افيرماتيف، يعني ما راناش نشوفوا فيها نو والبا. هذا فيما يخص السؤال رقم 5. نمروا الان من السؤال. Alors, question numéro 6 واش قالوا لنا décompose la phrase en groupe nominal sujet groupe verbal. إذا هنا باش نقسم الجملة إلى groupe nominal sujet groupe verbal تبعوا معايا مليح. أول حاجة لازم نعرف الجملة تاعي من واش تكون. الجملة كما باللغة العربية عندنا فعل وفاعل ومفعول به. Alors في الجملة تاعي le lavage est essentiel. Le lavage هي le sujet et c'est le verbe. Essentiel c'est le complément d'objet direct. وكيفاش نعرف لو جروب نومينال سوجي؟ دائما لو سوجي في حد ذاته هو لو جروب نومينال سوجي. اذا لو سوجي هو الجروب نومينال سوجي. دونك لو لافاج هذه كامله لو لافاج سي ان جروب نومينال سوجي. اما لو جروب فيربال فهي من اي حتى اخر نقطه، يعني من اي اسونسيال هذه كامله سي لو جروب فيربال، صح؟ يعني المجموعه الفعليه. اسكو سي كلير؟ دونك رقم 7 remplace chaque nom par les pronoms qui convient. عندنا il عندنا elle عندنا elle avec s. دونك هنا راح نعطونا كلمات او اسماء وحنا راح نعوضوها يعني ب il و elle و elle avec s. داكوغ؟ دونك لو لافاج لو بما انه عندنا لو اذا دائما نعوضوها ب il. عندنا ليما بما انه عندي لي واللي هي معناتها تدل على الجمع اكيد راح ندير معاها elle avec s. اما لو فبقيت كلمه elle. اسكو سي كلير؟ رقم 8 question numéro 8 mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. راح ندير الافعال التي بين قوسين في البريزون دو لانديكاتيف. عندنا ne se lever les mains pardon se laver les mains. هنا راه كاين خطا في الكتابه laver se laver les mains. alors هنا عندنا le verbe se laver. انا علمتكم في الطريقه اللي كيفاش يعني نصرف فعل في البريزون دو لانديكاتيف. قلنا دائما الفعل تاعي نقلع على هذيك لانفينيتيف سوا او ار سوا اي ار وندير لا تيرمينيزون تاعها. قلنا انه البريزون دو لانديكاتيف تاع البروميي جروب هي التيرمينيزون او او اس او او ان اس او زد او ان تي. دوزيام جروب اي اس اي اس IT et 2S O1S et 2S EZ et 2S ENT. أما في التخوازيام جروب فقلنا هنالك 3 احتمالات. عندنا SST O1S EZ ENT SSD O1S EZ ENT XXT O1S EZ ENT. في هذه الحالة رانا نشاهدوا بلي هذا سي ان فيرب دو برومي جروب لأنه راه ينتهي بالأو ار. داكوغ؟ إذا التيرمينيزون تاعو راح تكون كالآتي. بما أنه عندنا نو فالتيرمينيزون راح تكون O1S. لكن حذاري قبل هذا الفعل راه كاين عندنا سو وهذه سو معناتها الفعل تاعي سي ان فيرب برونومينال. كيفاش يتصرف؟ تبعوا معايا نقولوا جو مو لاف tu te laves il se lave nous nous lavons vous vous lavez il avec s elle avec s se lave avec ENT مع الآخر. أكيد راح نخليكم الإجابات مكتوبة. رقم 9 واش قالوا لنا؟ راح نترانسفورم لي فيرب سويفونت اون نون، يعني الافعال اللي راهي عندي راح نصرفها او نحولها الى اسماء. تبعوا معايا القاعده واش تقول باش نحول سي لا نوميناليزاسيون، يعني الدرس تاع التسميه، يعني كيفاش نرجع فعل الى اسم. قلنا باش نرجع فعل الى اسم واش راح ندير؟ نحكم هذيك لانفينيتيف كيما مثلا الفيرب لافي، نحكم هذيك لانفينيتيف تاعها اللي هي او ار نحيها وندير في مكانها نسميهم لو سيفيكس، يا اما ندير اسيون ولا ايسيون ولا اومون ولا اج. داكوغ؟ اذا
هنا في هذه الحاله لافي نقولوا لافاج، اذا راح نقلع هذيك الاو ار وندير في مكانها اج. لا ميم شوز غانسي نقولوا غانساج. هنا اعزائي التلاميذ ما كاينش قاعده يعني وين تندير اج وين تندير اسيون وين تندير ايسيون وين تندير اومون، نو، هذه فقط بالتدريب. يعني لازم تكون انت تدرب روحك في كل مره، يعني في كل مره راح تدرب نفسك باش تولي حافظ هاد الافعال كيفاش يولوا اسماء. دونك قلنا لافي لافاج، غانسي غانساج، شونجي. هنا واه كاين قاعده تبعوا معايا، كاع الافعال اللي تلقوهم يكملوا بالجي ديروا لهم اومون، مثلا شونجي شونجمون، شارجي شارجمون، كما بريباري بريباراسيون. اذا اعزائي التلاميذ هذا فيما يخص رقم 9. نمروا الان للا برودكسيون اكريت او الوضعيه. الوغ الان اعزائي التلاميذ مع لا برودكسيون اكريت او الوضعيه الادماجيه. تبعوا معايا مليح، قالوا لنا كملوا كومبليت لي زيتاب دو لافاج دي ماي. راح نكمل خطوات غسل اليدين بالفراغات. هذه راح نكمل بالكلمات الاتيه. دابور بمعنى اولا، سافون بمعنى الصابون، جو بمعنى انا، سكوند ثواني، ما اليدين، اون بمعنى اون، فيرم يعني نغلق. دونك دائما كي نلقاو كلمه دابور يد اليمين تجي اولا. دونك نقولوا دابور جو موي لي مان يعني نشمخو يدينا. ensuite j'applique du savon يعني نستعمل الصابون. puis je frotte les pommes يعني نحك كما حنا نقولوا يدينا او افرك يدي وباطن اليدين et les doigts يعني واصابع اليدين pendant 20 minutes pendant 20 secondes لمده 20 ثواني او 20 ثانيه. après بعدها je rince les mains يعني اغسل يدي et je les sèche يعني ونعاود نشفهم avec quoi avec une serviette يعني بمنشفة. enfin je ferme le robinet أنا أغلق يعني في النهاية أغلق الحنفية. إذا أعزائي التلاميذ هذا فيما يخص الفرد الأول لمادة اللغة الفرنسية فيما يخص المستوى السنة الأولى متوسط. نتمنى يكون الفرد كان في متناول الجميع، ونتمنى لهذا الفيديو تلقاكم بخير ولا خير. ما تنساوش تابوني وتاكتيفي لا كلوش بور ريسيفوار توت مي فيديو. أكيد راح نخلي لكم الموضوع والإجابات في آخر الفيديو. تشاو تشاو.